رح موت تعرف شو بدها منه. شو بناسبنا؟ كله بناسبنا. كرمال بنات اختها خاطرت بكل شيء. شو اسمها بيرجف؟ ما بدي تحكي ولا كلمة عاطلة عنها. ها؟ انت عمين عم تضحك؟ عحالك او علينا؟ بس زياد طوريني انت بالبيت لما اخلص بحكيك. بشو عم بخاطر ليكون معها؟ لحظة الجيتي لعندي ومديتي ايديكي وقلتي لي لقطني. بكرهك بكرهك. من وقتها لقطتك. اسكت. مش قادرة انفلت. وينك زياد؟ وينك وينك؟ برداني انا. يا عيب الشوم عليك وعليها. يوميا بعد الاخبار على الMTV.